الوداد الرياضي يواصل تحضيراته لمرحلة الإياب في أجواء يطبعها العمل الجاد والتركيز الكبير. رغم بعض الغيابات التي تفرض نفسها داخل المجموعة، الفريق دخل أول حصة تدريبية بهزيمة واضحة استعدادا لما هو قادم، لكن في المقابل لائحة الغيابات ما زالت حاضرة، وعلى رأسها حكيم زياش والهنوري والصبار، أسماء مهمة. لكن الوداد تعود دائما على تجاوز الصعاب. في الجانب الإيجابي، عودة اللاعب أيوب بوشتا إلى التدريب رفقة المجموعة تعتبر دفعة معنوية قوية تؤكد أن الفريق بدأ يسترجع عناصره تدريجيا في وقت حساس من الموسم. أما بخصوص باقي اللاعبين، فمن المنتظر أن يلتحق زياش بمركب بن جلون يوم الاثنين المقبل. وبالنسبة للحارس عبد العالي محمدي، فهو يواصل التدريب داخل قاعات الرياضة في انتظار التحاقه بالتدريب الجماعية في أقرب وقت ممكن، فيما يرتقب عودة النور والصبار خلال الأسبوع القادم، وهي أخبار ترفع منسوب التفاؤل داخل البيت الودادي. لكن المفاجأة لم تأتي من هنا فقط. المدرب الفرنسي باتريس كارتيرون، وبعد متابعته للمباراة الودية، قرر منح فرصة جديدة للمهاجم المالي كوليبالي، حيث تم استدعائه من الفريق الرديف للالتحاق بتدريب الفريق الأول، خطوة تعكس رغبة المدرب في البحث عن حلول جديدة وضخ دماء شابة داخل المجموعة. لكن السؤال الذي يفرض نفسه، هل ستكون هذه الفرصة نقطة انطلاقة اللاعب كوليبالي، أم مجرد تجربة عابرة داخل فريق لا يقبل إلا بالأفضل؟ الوداد اليوم أمام مرحلة حاسمة، مرحلة تحتاج إلى الجدية، إلى الروح، إلى القتالية، لأن الوداد لا يلعب من أجل المشاركة، بل يلعب من أجل الانتصار، ولا يبحث عن الأعذار، بل يبحث دائما عن الحلول. الوداد يعود ليقاتل، ليواصل، ليثبت أن الكبير يبقى كبيرا مهما كانت الظروف. إلى مباراة فاس لم تكن مجرد 90 دقيقة، بل كانت اختبارا حقيقيا لردة فعل الفريق بعد مرحلة صعبة. وإن كانت النتيجة لم تخدم الوداد، فإن التفاصيل داخل الملعب كانت تحمل أشياء مختلفة. الفريق ظهر بصورة أكثر انضباطا، بخطوط متقاربة وتنظيم واضح، وكان هناك محاولة جادة لاستعادة التوازن المفقود. الأهم أن الوداد نجح في تقليص خطورة الخصم الذي لم يجد المساحات التي استغلها في مباريات سابقة. لكن وعلى الرغم من هذا التحسن النسبي، ظل العامل النفسي حاضرا بقوة. فالثقة المهزوزة بدأت واضحة في بعض اللحظات، خاصة عند التعامل مع الكرات الحاسمة. ثم جاءت اللحظة التي لا تفسر كثيرا في كرة القدم، هدف عكسي غير كل شيء وأعاد الفريق خطوة إلى الوراء، ليس فقط في النتيجة بل في الحالة الذهنية أيضا. ما يمكن استخلاصه من هذه المواجهة هو أن الوداد لم يكن سيئا كما يعتقد، لكنه أيضا لم